بالعكس أنه شرف كبير لي أني نلعب أول مباراة في كأس العالم مع المنتخب التونسي. الحاجة هذه اللي تخليني نعطي 1000%، وإن شاء الله نكون عند حسن ظن الجميع إن شاء الله. Bonjour coach, bonjour ici. Je suis Léger Tienche, journaliste camerounais. أنا من الكاميرون، صحفي من الكاميرون، وأنا سعيد جدا أن أراك الآن، لأني رأيتك في الكاميرون مرة وأنتم كسبتم ضد نيجيريا وصلتم ربع النهائي. ما هي النقاط التي تحسن فيها فريقكم منذ ذلك الوقت؟ شكرا. بالنسبة لنا أضعف يمكن كلمة كبيرة شوية، لا، منتخب تونس كان على مستوى عالي، قدمنا مباراة ممتازة ضد نيجيريا، وفقنا، كنا رغم كونه كل العوامل كانت تقول لنيجيريا كانت عنده الأفضلية على الأقل، لكن المنتخب التونسي يبقى منتخب كبير وعنده اسمه قادر يتراهن مع أي منتخب على المستوى الأفريقي. اليوم احنا في مسابقة أخرى في نهائيات كأس العالم، كيف ما سبق وقلت منتخب التونسي ولات عنده الخبرة، سادس مشاركة في كأس العالم. منتخبنا اليوم عنده من الطموح، عنده من الإمكانيات باش يحقق أفضل نتائج. أهم شيء كونه الجانب الذهني، الجانب المعنوي. في المباريات الأولى يمكن الشيء اللي ما نجحناش فيه في المسابقات السابقة كونه ما دخلناش بطريقة مميزة في المسابقات هذه في المباراة الأولى. إن شاء الله المرة هذه نخالفوا القاعدة هذه، نقدموا مباراة أولى ننجحوا فيها، بعدين إن شاء الله لونشينمون باش يصير على مستوى المباريات الأخرى والنتائج. Okay, please. Thank you. Yes, Michelle Davidson from Ekstrabladet in Denmark. I'll ask my question in English for Isam Djibali. You know the Danish people, you know the Danish players, and the confidence of the Danish people. Do you believe that Denmark has the respect for Tunisia? Yeah, in English. Yeah, for sure. I've been there for 3.5 years, and I live there. أنا أعيش في الدنمارك، وأعتقد أن الدنماركيون يحترمون تونس ويحترمون الكرة التونسية على المستوى الرياضي طبعا. We know it's going to be difficult game between Tunisia and Denmark. سوف تكون مباراة قوية بين تونس والدنمارك على مستوى الملعب على فوق الميدان فقط. During the 90 minutes I think is going to be 90 دقيقة بيننا وبينهم، وسوف نرى من الذي يفوز، ونحن نحترم بعضنا البعض. Please. Jakob Lage, TV2 Danmark. Jeg stiller mit spørgsmål på dansk.